هل تساءلت يوماً لماذا ترفرف الطيور أثناء النوم؟ الأمر ليس كما يبدو. هذه الحركة تساعدها في الحفاظ على توازنها على الأغصان حتى في أحلامها. عندما ترفرف، تتأكد من أنها لن تسقط، وهذا يضمن لها راحة أفضل. تخيل أنك نائم، لكنك في نفس الوقت تحافظ على توازنك. إنها طريقة ذكية من الطبيعة، تجعل الطيور أكثر أماناً أثناء الليل. إذا أعجبتك هذه المعلومة، لا تنسى متابعتنا لمزيد من الحقائق المثيرة.